بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا اللقاء نتحدث عن مولد الرسول صلى الله عليه وسلم. بوليوان كيا يروغ بابدو تنكيست وانت وليها صفنو وي لالوت رسول ربي صلى الله عليه وسلم. رسول ربي درسي دبركيست وي نصب إساني أبوت إساني دبنة الرّ أبان إساني عبد الله بن عبد المطلب، أجمل وأحسن أولادي عبد المطلب. أبان إساني عبد الله الرجال تما إجولي عبد المطلب. عبد المطلب إجولي قرآن كبا قرآن كيس إني كتسون يوكان كماي عبد الله أكسو كيست تجارة مولي كيست جبات اللي إسا. عبد الله نسندرة نظري قولي يا رب علم قرآني ناكن توكو كيساك على جديتي ربي فوادا سين. الجولين قرآن قوتني جنان هتابو سيد هتابو فنان هتان عبد الله قبي فولي إنك على جدي كعبتين ديمي جنان قريشا إنك التجتر أوغيتي obboleeyyan isaa akkasuma eessumman isaa hin dhoorgan. Abdulmuxalibis ani waadaa rabbiif seene hin diigu jedhee qalu malee jedhe. Eegas akira hixaa buusan gaala 10 irratti hixaa buusanii hixaa isaaf gaala irratti buusan. Hixaan isa qabe haga 100 gaanitti. Eegas gaala 100 furame. Kanaaf Abdallaan Rasuuli Rabbi sallallahu alaihi wasallam ilma zabihayni yookaan ilma mufdiyayni jedhaniiti maqaa kanaan moggaafaman. Maaliif jennaan abbaan isaanii Ismaa'il kabshiidhaan furame, nabiyyallaahi ammoo abbaan ammoo Abdallaahidha. Abbaan nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abdallaan ammoo gaala 100 furame. Haati isaanii ammoo Amina binti Wahab akkuma isin dura dubbannetti isiilleen ashrafa agarteen isaa Qureeshaati. Kanaaf Rasuuli Rabbi sallallahu alaihi wasallam dhaloonni isaanii odoo abbaan isaanii waytii isaan dhalatan du'ee jira. Isaanii ulfa baatii 6 abbaan isaanii irraa du'e. Achi booda isaan yatiima tahanii dhalatan ka abbaan qabne. Ka isaan itti dhalatan guyyaa wiixataa yawmal isnayn التاسع من ربيع الأول أو 12 من ربيع الأول، والصحيح الأول والمشهور الثاني. أكان جدا ورّي أغرتي سيارة دلون نساني كصحيحة ويا سقل ربيع الأولين ويا سقل دلتن، لكن بكمان كنمني أغرتيها فرسي مولدا في الليل ولدت يا إذكروا ربيع الأول ويا كل ألما أكجل أنيتي كيسان الدلتن مكة في شعب بني هاشم. مكان كيسا شعب بني هاشم بكجل أمتتي دلت رسول ربي صلى الله عليه وسلم. رسول ربي ويتي دلتن أكجت آمنا يوراو ديستو ألفي إساني ويتك لنت الألفا النجد ويتده نوري جدو مغربي في مشرق بها لها إبسته إسدوك بهيجت. شفاء بنت عمري هاتي عبد الرحمن بن عوفي ديستفتون آمنا
تآمنا دي سفت أكجت ويت رسول ربي صلى الله عليه وسلم دلتا نوري إفان جدو مغربي في مشرق إبسطو الرابعية جت كناف عبد الله رسول ربي صلى الله عليه وسلم إيجا دلتني علمي عبد الله دا آمنا ديت جنان غرا أكاكيو إساني عبد المطلب إرجته أكاكيو إساني عبد المطلب إرجته علمي كي سيد ألاته أكاكيو سيد ألاته كوتو جته وامت عبد المطلب دفه فوده غمده حركتي والفوده كعبان سينه دعائي كرته ربين غلطهم فته مقام محمد جدو كان فيلف تناندورا مقام كن أبوت إساني كيسن جرو جنا مقام نبي محمد كجدو كني أبوت إساني كيستي إمبيكمن مالف جنان رجاء يحمد كجيلا إني فارفما تهو رافجتش دنيا فاكرت اللي سمي إفدتش اللي أكيني فارفمو كجيلو فجتش أكاكيون إساني عبد المطلب مقاكنا باسي في جنان أكسما كتاني اللي أكيكا اللي الراباسي أكما عادا دوران أرمني دليدوتي نياتشيسي كمچو ورد أچبودا نمو نمني إسان قدسي إسانتي آني قدسي مولاة إساني أم أيمن بركة الحبشية يسيرا مالي فيسان ترى دالي أبا إساني إرى دالان إسين مولا قبرتي لا إساتو أتاكي أكسما ولا أمان إساني تترت كناف هاقا عبد المطلب جيرو اللي إسي ولمان جرتي هاقا عبد المطلب دو هاتي جرتو اللي إسي ولمان جرتي غاف هاتي دوت اللي نمني رسول ربي صلى الله عليه وسلم اتهفه هذا أولي أبوائتي مكة تندبئي رسول ربي قدسي أكا إلما أفيتتي أم أيمن بركة الحبشية ربي سرها جالتو جراتي إيغا رسول دبرني أمو باتي شانتي دوتي جلن كناف ألوني رسول ربي صلى الله عليه وسلم دلتو إسانيك أفامتي دلتو أمتاتي سبب إسانيتين أمن نغرتي دكنا كيس جرتو تولالا كيس جرتو تظلمي أدى كيس جرتو ربين إفت إسان باسي بيكم ست إسان باسي حقت إسان باسي سبب إسانيتين جر أكوان دلوتما أما دلتنيت جتا كناف دلوني رسول ربي صلى الله عليه وسلم دلتو أمتاتي سبب إسانيتين كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر جتشو مكان نوبه كناف ربي ورى قرتني كرا إساني هردفه أمة إساني أمة إجابته برهو دي إساني رت إساني والقاه ربي نمراها تاسسو هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته